يا نهار ابيض، ده طلع فار بجد. استنوا خدوني معاكم. استنى يا انت ولا بتجروا من حته فار؟ طب ما انت كمان يا بابا بتجري. انا بجري عشان اقول لكم ما تخافوش. طب المهم يا بابا هنعمل ايه مع الفار ده؟ هو راح فين؟ جري كده يا بابا. طب انتوا عملوا السكه، وانت تعالى ورايا ومش عايزك تخاف. عيب عليك يا بابا، ده انا تخصص فيران، ده انا حتى اصحابي في الشله مسميني